السلام عليكم متابعين، مرحبا معكم واحد فيديو جديد من الفيديوهات ديالنا في اطار السيرفاسي. كنا نشوفو ديسان ديال هاد لابيس طوال ديساكاتشر. دونك اول حاجه غادي نبداو بها كما قلنا ديما فورم جينيراتيف شيب ديزاين. بما اننا غادي نرسمو في السيرفاسي كنديرو شوا ديال البلون ديالنا وناخدو فيه اسكيز. دونك شنو غادي ندير باه نرجع دابا للديسان ديالي. هاد البغا غادي نخليها هي الاخرى، ما غاديش نفكر فيها دابا. اللي غادي نجيو هو انني غادي نصمم الدومي ديال هذا هاكا، وما غاديش نرسم هذا اللي الانتيريور، غنرسم غير اللي اكستيريور، وغادي ندير ليه ريفوليسيون. كيفاش غادي ندير؟ لاحظوا معايا. غادي نجي كنلاحظ من هنا بعدا لهنا طول ديالو 300. علاش قلت لكم هادي؟ باش ملي نجي ناخد كونتور نبقى طالع طالع. هانتوما شوفوا نسخر، كتبان لي هنا فوق البوان كتبان لي 300. هانتوما ونجي هنا بحال هكا على هاد الشكل. نجي نرجع للديسان. هنا عندي واحد الاغوند اللي هو ار، وهنا لا ميم شوز عندي اغوند اللي هو ار 50 ولا ار 60. هنا عندي في الكاميرا اكستيريور عندي 120 ياك. هنا عندي شي لهاد البلاصه هادي شحال عندي 45. فوالا كبر لكم باش يبان لكم شنو واقع. 45 ياك. شنو عندي اخر؟ عندي هنا 40. اي فوالا هذا اللي الشيء اللي فيه. غادي نجي دوبل كليك على اغوندي. هذا مع هذا عندو هنا اغوندي، وهذا مع هنا حتى هو اغوندي. اللي هذا دوبل كليك عليه ونقول ليه 20، وهذا دوبل كليك عليه ونقول ليه شحال 60. دوبل كليك على كوطاسيون نقول ليه من هاد البوان هادي لهنا مالا 300، ونقول ليه من هنا لهنا قلنا هي 40. 40 ديفيزي 2 راه هي 20 حيت كنرسمو غير الدومي. وهذا حتى لهنا 120. دونك 120 ديفيزي 2 راه هي 60. شنو باقا ليا؟ باقا ليا هذا اللي هو قلنا 45. اللي ما شاف شي حاجه رجع ديسا وعاود يشوف. ولا ليا بالفان غادي ندير سورتي اسكيز كما قلت لكم بريفوليسيون. غنجي لهنايا ها هي فونكسيون ديال ريفوليسيون كاينه هنا. غنسيليكسيوني لي هذا، غيقول لي فين هو الاكس دو ريفوليسيون، نقول ليه هو هذا. كيعطيني هنا غير الدومي ديال الشكل ديالي اللي بغيت. انا غادي نجي هنا غيوض 180 اللي هي كتعطيني هي 2 بي سير 2 اللي هي بي. غادي نجي نقول ليه انا عطيني 360. فوالا اوكي. غتقول لي هنا راه كاين واحد لي بيسور بيناتهم، يعني كاين واحد اخر لداخل. دونك غادي نجي غادي نقول لك خذ فونكسيون ديكالاج، نقول لك ديكالي هذا. غتقول لي بشحال نديكالي؟ بعد اول حاجه هاد السهم اللي بالاحمر الا كان برا يعني راه غادي يديكاليه لك برا، الا كان لداخل راه غادي يديكاليه لك لداخل. دونك انا غادي نقول ليه لداخل، كليك واحد عليه كيجيني لداخل. وغادي نجي هنا ليبيسور اللي عندي هو 8. دونك شحال غادي نديكاليه؟ تو سامبلومون 8 ابارتي. وكيبان لكم ديكالا واحد عندي لداخل. سامبل. شنو غادي نجي ندير دابا؟ البلون اللي وصلت فيه الاول ياك هو نفسه غادي نشدو، اللي هو فيه هاد الاسكيس هذا. غادي نقول ليه بغيت نرسم لك بغيت ندير في الاسكيس ياك. سي سامبل. علاش؟ باش يجيني هاد البروفيل هذا. هانتوما ندير في نورمال غادي يجيني من هنا، حيت غادي نحتاجو. كيفاش غادي نحتاجو؟ نقول ليه غنحتاجو في هاد البغا دابا بلا بغي نرسم هاد البغا هادي. فوالا كيفاش دابا غادي نجي وغادي نديسيني هادشي. سي سامبل. كتبان لي انه غنرسم هاد الكورب اللي جا الوسط بيناتهم، انترميديار بيناتهم. غادي نجي نبدا نرسم هاد لافورم بعدا ما نتعطلش فيها بزاف. ناخد كورب نطلق من هنا لهنا لهنا لهنا، ونجي نقول ليه هذا مع هذا مالو كوانسيدونس. هذا هو كيتحرك، نقول ليه هذا مع هذا مالو، يقول لي كوانسيدونس.
وهاد الشيء علاش خصنا نحط البلاصه هادي باش نجيبها مع هذا. دونك في نورمال وغنجيب هنا. شنو غادي ندير هنا؟ عطاتني اونجل، غادي يجي مساها ما باغيهاش. نرجع للديسان ديالي. هنا عندي 135، هنا عندي 110، هنا عندي 40، هنا عندي 40. نجي دوبل كليك على دي، هذا مع هذا، هذا مع هذا، هذا مع هذا، قلنا شحال؟ عفوا كوطاسي. هذا مع هذا بيناتهم واحد لونجل اللي هي 135، وهذا مع هذا حتى هو بيناتهم اونجل اللي هي 110. فوالا دوبل كليك على هاد الاروندي ونقول له هنا 20، ودوبل كليك على هذا نقول له 20. سامبل ياك؟ هذا بقى كيتشحن وعادي سي لوجيك. نجي للديسان ديالي، نلاحظ انه هنا عندي واحد 60، نجي نعطيه، نقول له من هنا لهنا بحال 60. دونك نرجع، نلاحظ هنا عندي مساحة هادشي باش يبان لكم، عندنا فين واحد المشكل. هنا عندي 100، مي 100 منين جاية؟ هذا هو السؤال. 100 راه جاية بين لانترسيكسيون بين هاد اللين هذا وهاد اللين هذا اللي هو هنا، ولا ميم شوز هي جاية بين لانترسيكسيون بين هذا وهذا، تا طونج هادي. دونك نعقلو مع 100 وبدا طونج، غنمشي نعطيهم دابا. ولكن قبل من هادشي لين نجيبو من هنا اكس، ماشي لين اكس، ونجيب اكس من هنا. ها هو اللي نقول ليه بحال هكا. شوف، خذوا اكس غير بحال هكا في هاد البلاصه، وجيو قولوا ليه هذا مع هذا يكون معاه مالو كوانسيدونس. صافي وخليه. نجي ناخذ واحد الاكس فار، اش نقول ليه؟ نقول ليه هذا مع هذا، قول ليه يكون ليه كوانسيدونس. ياك؟ دابا شنو اللي غادي نجي ندير؟ هو ان هاد البوان هذا ديال هادي نقول ليه مع هذا مالو يكون ليها كوانسيدونس. ياك؟ لا ميم شوز هاد البوان حتى هي مع هنا نقول لها تكون ليها كوانسيدونس. فوالا هذا مع هاد اللين نقول لها كوانسيدونس. فوالا وهاد البوان مالها مع هاد البوان غنقول لها تكون ليا كوانسيدونس. كتجيني في البلاصه اللي بغيت. دونك شنو غادي نجي ندير دابا؟ دوبل كليك على هادي وغادي نجي نقول ليه من هاد البوان اللي درتها هنايا، نقول ليه لهنا مالها تكون فيها طونج. لاحظوا معايا هادشي تخربق. دونك سي سامبل، نشد هذا مع هذا ونقول ليه مالو كوانسيدونس كيتقاد. ياك؟ وغادي نجي نقول ليه من هاد البوان لهاد البوان شنو؟ شحال كاين؟ 100. الا تخربق لكم عاوتاني بنفس الطريقه، غتشد هاد اللين هذا وتقول لي مع هذا كوانسيدونس وغادي يعطيك. دونك الا لاحظتوا رجعت الشكل ديالي راه بحالو. شنو غادي نجي ندير دابا؟ هاد اللين هذا دوبل كليك عليه ونقول ليه اليمون دو كونستركسيون، اش ما عندي من دير به. وهاد اللين نحاول نطولو شويه. هذا كيفاش نطول؟ ناخد هاد دوبل كليك على لين، غادي نجي من هاد البوان هادي ونطال بحال هكا. غتقولي شحال غادي نطول؟ المهم نقول ليه بعدا فيرتيكال يكون غير خص نوطال، ونجي نقول ليه هذا يكون الطول ديالو مثلا هو 6. ياك؟ لا ميم شوز، بمعنى انني خديت 6 حيت عارف من هنا لهنا كاينه ويت، ما بغيتش يكون لي واحد لانترسيكسيون، يكون لانترسيكسيون غير بين هذا وهذا البروفيل هذا اللي عصب هنا ولا الكور. دونك هاد السيرفاس راه فيه دي بروبليم. هاد لي بروبليم تعرفوهم مع الخدمه.
غناخد لين وناخدو من هاد البوان ونجيبو بحال هكا داير مانيا، نقول هذا مع هذا مالو. شوفو كوانسيدونس. ففي من ناخدو مقاد، ملي بغيتكم تشوفو هادي ونقول ليه هذا الطول ديالو حتى هو يكون 6. فوالا. غادي ندير سورتي ديسكيس دابا. وشنو غادي نجي ندير؟ خاصني بلون فاش نفصل البروفيل ديالي هذا. غتقول لي ما غاديش نعرف كيفاش ندير. ساهل، كاتشي كيسهل عليك. غنقول ليه بغيت بلون، وغادي نجي ناخد باراليل باغ ان بوان. كيقول لي عزل الريفيرونس ديالك، غنقول ليه هو هذا اللي مقابل لي مع البوان. كيقول لي عزل البوان ديالك فين هي، غنقول ليه هي هذه. كيجيبها لي حتى عند البلون، كندير اوك. هاد البلون غنجي نقول ليه بغيت كيف ساهله. غناخد واحد ريكتونغل سونطري من هاد الشكل، ناخدو من السونتر بحال هكا، ونجي هاد البوان ديالو نسيليكسيونيها وندور في الشكل ديالي ونجيبها مع هاد البوان مالها، نقول لها كوانسيدونس. فخاصكم ديرو هكا، نقول ليه بحال هكا ونجي. شحال العرض ديالو؟ 10. شحال الطول ديالو؟ 30. غادي نجي دوبل كليك على هادي هنا. علاش قال لي اونغل زعما هادي؟ شادير هادشي ما عرفتش بها الكوطاسيون. دونك نجي هادي نعطيها، عرفتي ديك تخاد نفس المشكل. دونك نجي من هنا دوبل كليك 10، وغادي نجي غادي نقول هذا مع هذا مالو فيهم 11. ما نضيعش وقت بزاف. غادي نرجع للديسان، كيبان لي هنا كاين واحد الاغون دي ار 3. دونك نجي راسمو دابا ننساه. هذا مع هذا وهذا. شوفوا هذا كبرتو بزاف، دونك نجي نعطيه القوة هو الأول باش يخلي لي سباس. ونجي عاد نعطي اغوندي هنا هالوك هالوك. اي فوالا. نتمنى يكون هادشي واضح. هو راه هذا هو السير باسيك. خاصك تخدم عقلك، كترسم وكتخدم عقلك باش متوقعش في دي بروبليم. حيت الا وقعتي في دي بروبليم في السير باسيك ما تعرفش تحلو. دونك نجي غندير سورتي دي سكيل. تو سامبلومون ما عندكش شي فكرة أخرى. كاين فكرة وحدة اللي هي بالاياج. شنو كتقول لك بالاياج؟ تجي الأولى، هانتوما الأولى افيك سيرفاس دو ريفيرونس. وغادي نجي غنقول ليه هذا هو البروفيل ديالي، ها هو. وغادي نقول ليه كور ديالي هو هذا. صافي غادي اوكي ديريكت. غادي يعطيني تو سامبلومون. لاحظوا معايا هذا اللي ندخل ندير ليه كاش باش يبان لكم شنو هو. واش انا الشكل ديالي فريمون غادي يكون هكا بهذه الطريقه؟ لا. يعني شنو غادي ندير؟ غناخد اون غوليميتاسيون اونتر 3 ايكو، اونتر هذا وهذا. لاحظوا معايا اوتوماتيكمون كيحيد ليا هاد لابارتي اللي زايده، وكيحيد ليا حتى هاد البارتي هادي. هادشي اللي بغيت. شوفوا ملي ندير اوتر بارتي كيحيد جافا. لا انا بغيت اوتر بارتي كيحيدها لي. انا كنا لكم هادشي علاش؟ باش الا كتفقد بروبليم تكليكو على اوتر بارتي تو سامبلومون تيعطيك هادي وندير اوكي. لاحظوا معايا ها هو حيد ليا هادي وحيد ليا هادي، وهادشي اللي بغيت انا. هنا ما كاين لا ديفو لا والو تبان لكم منه. دونك نجي نسامبل دابا الشكل ديالي صبت. هذا ندير لها افيشي. واللي غادي نجي غادي ندير واحد الغومبليساج هو هذا بين هذا وهذا. ندير اوكي. ها هي كتعطيني ياك. اللي غادي نجي ندير دابا هو الاسومبلاج. وبزاف ما كيبغيش يدير لهم لاسومبلاج حيت كيكون هادو ديفولت. غناسومبلي هذا مع ما هادي الصفات اللي درت دابا وما هادي. ندير اباسي ما كتعطيني حتى شي بروبليم. ندير اوكي صافي. سي سامبل ياك. شنو باقي ليا؟ باقي ليا واحد الغيو هنايا اللي فريمون ما عاطينوش ليا، كتبين غير شنو نجيبو من عندي؟ مش اكيد.
فوالا هنا راك تلاحظ اغوندي كامل. دونك كيفاش؟ يعني غادي نجي 120. عارف ان ليبيسور هو ويج، يعني هنا راه كاين ويج، يعني ناخذ واحد الاخر، ناخذ هذا كونجي داغ ديال هذا وهذا. بما انه هنا كاين ويج دونك ناخذ هنا كار، ندير ابلاسي، ندير اوكي. فوالا لاحظت معايا ولا لا؟ سي سامبل. دونك شنو دابا باقي ليا؟ ديماغي ونجي عفوا نجي كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين. واش غادي ندير ليه؟ تو سامبلومون هادي الا ملقيتوهاش نجيو هنا بوطون دروا ونجي كوبوزون ايسي دي سيرفاس. غادي تخرج لكم نجيو هنا رومبليساج ونقول ليه رومبلي لي هاد الكور هذا وندير اوكي. وغادي نجي لهنا ندير هذا شنو؟ هاد لاسامبلاج ندير ليه كاش سامبل. شنو تلاحظ معايا دابا؟ ندير لهاد الشيء حتى هو ليسكيس كاشي، وندير لهاد الشيء لي بلون حتى هما كاشي. شنو كتلاحظ؟ خاصني ندير ليه اللون ديالو صافي. فوالا كتشوف لي البياسه ديالنا. نتمنى تكون الناس تعجبكم، تكون الناس تكونوا استفدتوا وتوليتوا